واش غدير؟ واش انا كرهت فيه؟ تا وليت باغي نبيع تليفوني انا باش نفيري هاد المشكل هاد. والله ما لقيت جهد. شوف كي دير اخويا احمد، شوف كي دير. اجي هنا، اش كدير هنا؟ اخويا شتي. كروشي هادي، واش كترون اصاحبي؟ يلا حيد خويا من هنا، حيد حيد. احنا اخويا تدوز عندي. تشوف. واه. فاش كارد بنادم هذا crazy man. طلقت البياسه بعدا. يلا حيد لي من هنا، يلا خوي واخوي. بنادم بغى يحقر علينا في هاد الكروه ولا ما عرفت مالو. واش بقى لينا l'entretien؟ حتى الله يهديك اصاحبي، صلي على النبي. تعمرني في حياتي اصاحبي، ضربت هاد ال costard اصاحبي وهزادي كنبان بحال شي محامي اصاحبي. صافي اخويا، انا غندير التجربة ديالي، سير الله يعفو عليك. خوتي هادي. شكرا. بريكو يميني باليزتو، لا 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 لا. فين غادي يا ولدي؟ فين غادي؟ اري هادي، اري يا وليدي، طلق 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 بابا، طلق بابا، طلق. ويلي ما تهضرش بيني، عندك ساوي. السلام عليكم. بعد هي الاولى. وين بابا؟ بلاصتك ماشي هنا، بلاصتك في المعارف. اش كدير ولدي هنا؟ راه ما عرفتينيش. غيخلعوك. شكون انت؟ ما عرفتكش. ويتك ويتك على البشر. ناري خوتيها، الا ما هزوك السبيطار اليوم قوتيها. سيدي شما اش غيوقع؟ عرفتي شنو هي هادي؟ شنو هي هادي؟ على الطبيب، عيطوا لي المستشفى. ري دبر على هذا بلاتي. واش راسك بوكوس هاد اللقطة اللي درتي راه بنادم كبيرة كيضيع. اسمح لي يا خويا الله عافيك. كيفاش تسمح لي ولا نمي؟ انت ما كتعرفش تسمح لي. نبوس لك راسك. بوس راسك. اسلم. هويلي هويلي هويلي، علاش هضرت في الموضوع؟ اش دخلني اش دخلني؟ ناري ما عرفنيش، عاد باك باش غيبني ولا شنو؟ بلاتي نحطو هادي هنا عاد نتفاهمو. في راسك ولدي عمر شي واحد ضرب هاد عبدو ربي. اسمع اش غنقول لك، الاولى ما غيبتيش، ها؟ الثانية ولا الثالثة غتغيب، اش بالك؟ بيلي. عمر شعبو، ياك ما قلتي هذا مشى يدوز l'entretien ولا باسل. ناري دبر عليها. واش في راسك عمر شي واحد دار هاد اللقطة هادي واليوم متي دبرتي عليها. انت كيفاش تسمح لي؟ اسلم ما بغيتيش تنعزز، ما بغيتش تنعزز. ورا التليفون انا ما كنقدرش نساعد. دابا غتنعس بصح بصح. لا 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 لا. ناري دبر عليك، بغا نشوف معايا الاخر. واش في راسك بابا هاد اللقطة اللي درتي راه ما كيديرهاش بنادم، كل ما ضاع بنادم. اسمح لي يا خويا الله يعافيك، باغي نمشي ندوز l'entretien. الله انت كيفاش l'entretien ولا؟ الله يتا l'entretien. غنضرب. صافي خويا الله يعافيك، خذ هادشي هذا اللي بغيتي. مزيانه. مزيانه. تلقى هادي. انت راه غندير لامك. لا تلعب وحده. ناري دبر على هذا بلاتي. واش في راسك بوكوس هاد اللقطة اللي درتي راه بنادم كبيرة كيضيع. اسمح لي يا خويا الله انت يعافيك. كيفاش تسمح لي ولا نمي؟ انت ما كتعرفش تسمح لي. نبوس لك راسك. بوس راسك. اسلم. تبقى صح. انت وليت ناعس. ما باغي نعس. ويتك ويتك، فين غادي يا ولدي؟ فين غادي؟ اري هادي، اري يا وليدي، طلق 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 بابا، طلق بابا، طلق. ويلي بدا ضربت بيني عندك ساوينا بابا. بلاصتك ماشي هنا، بلاصتك في المعارف. اش كدير ولدي هنا؟ راه ما عرفتينيش. غيخلعوك. شكون انت؟ ما عرفتكش. ويتك على البشغوط تا هو كبر وغيبقى علينا هنا في الكروه. درتي يدك هنا. درتي يدي تما اش غيوقع؟ عرفتي شنو هي هادي؟ شنو هي هادي؟ ها العشرة اللي خاصو شي garde corps يخدم معاه كيخدم 600 ريال السيمان. On est là الخوت، تحياتي وديما جديد مع خويا مهدي. On est là. كيخدم 600 ريال السيمان. 600 ريال السيمان ولا النهار؟ لا النهار. النهار 600 ريال النهار. شوف كيقول لك غتسيني ليا واحد الورقة باش لا قتلت شي واحد ماشي ما مسؤولش عليه، يعني انت اللي مسؤول عليه. كاينه ولا لا عشيرة؟ كاين ضروري contrat، نسينيو contrat اللعيبات باش تلا قتل شي واحد ماشي ذنبيه ما يديش ذنبهم. السلام عليكم la famille، كنتمنى كل شيء يكون بخير وعلى خير. كنبغي نقول لكم فيلم ان شاء الله قريب. سبب الغبرة هو انه درنا لكم واحد فيلم ب style جديد. اسمع الفال قال لك مرحبا، تسناو قنبوله ديال 2024 قبل ما تخرج. تحياتي. جيت انا والفريده ديالي باش نشوفوا الحولي ديال صحاب، نتوما راكم عارفين، واخا الغني هو الله سبحانه وتعالى. حنا فقراء. اللهم لك الحمد. حنا غنشريو على قد جهدنا، حنا غنشوفوا. شوف حنا حامدين الله وشاكرين، غير هي اللي ما شريت تنزل. انا عندي 44000، غنمشيو نشوفوا شي حولي ديال 44 دابا نشوفوا. غنزيدو 1600 ريال. غير هنا ملي دخلنا على ديك الكساب هذا بغينا نعرفوا شنو هو تحت راسو. هو قلنا تيدان غيتعامل. غيتعامل. السلام عليكم. وعليكم السلام. بشحال هاد الخير اخويا؟ وهو لا كنتو شارين راه نديرو ثمن زوين ماشي مشكل. ولا شي حولي على قد الحال. على قد الحال. على قد الحال اخويا. انت عندك هذا 8000 درهم. يلاه باغي يشري. 160000 راه على قد الحال، هذه راه ديال الدرويش. قال لك 8000 درهم. 8000 درهم. يعني يا سيدي نعيدوا بان ليا حنايا بشي كنور ديال البقري ولا كنور ديال الغنمي دويمه وحنا عايشين بخير. انا واخدين كاع عجله. صون طروه. هذا هو اللي غناخذو عشيري. واش بغيتو شي حولي على قد على قد حالكم؟ الحال اخويا، بغينا على قد حالكم نشوفوا لكم حولي. واخا. ها انت راه كاين هذاك اللي من الهيراوه. اياه. غندير معكم ثمن زوين. اياه. شوف نجرو نشوفوا خويا الحولي، شوف كي داير. هذاك الا بغيتي ماشي مشكل، نحسب لك 5000 درهم ودي. 5000 درهم. شوية خويا الله يحفظك في الثمن ناخذ من عندك. سعيد عشيري. غيصوب معنا، يصوب معنا. اسمعني اسمعني. غنمشيو غناخذو من عند السي عبد الله مول الهري. اييه. كنوره ديال الغنمي. دويمه اللي فيها الساق. وهذيك 46000 اللي قلتي لي عندك. غنمشيو ناخذو بها شي cent trois. مورا ال cent trois. عرفت شنو غنديرو؟ ما نديروش واحد القضية مدوينه اللي هي نعيط لكم على واحد السيد صاحبي كيبيع الحواله ديال الصبليون ديال اوكرانيا. لا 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 لا. شوف ديال رومانيا تا هما. لحمهم نقي، واخا لحمهم داير بحال ديال بيبي. لا. ولكن راه مزيان لك ونقي. وراه بشحال تاخذوها ب 60.